تعالوا بقى اوريكم البلاعه اللي جرى فيها. عندي هنا في الحته دي في بلاعه، بصوا. طبعا اعتذر عن المنظر، البلاعه زي ما انتم شايفينها مسدوده اتسدت. هبعت بقى الولاد يروحوا يجيبوا ماده اللي هي بتسلك البلاعات دي، ونحاول بقى ان احنا نشيل الغطا بنفسنا ونحاول ان احنا نشوف هنعمل ايه يعني. لقيته؟ وريني. لقيته؟ طب حلو. جبت كام ازازه؟ جبت ازازتين. ماشي بقى، الولاد خلاص جابوا الماده اللي هنعمل بيها البلاعه. تعالوا نشوف بقى هنعرف ولا هيكون ايه. واحده بس. يلا بينا، تعالوا بقى نروح يا جماعه ونشوف. القطه دي هحكي لكم حكايتها بعد شويه. تعالوا بقى هنا، تعالوا نطلع الزباله الاول. نطلع كراكيبنا وزبالتنا الاول يا جماعه. طبعا انا كل يوم اول ما بصحى بدخل على المطبخ اخلصه واطلع بقى الباسكت بتاع الزباله. طبعا بنكون حاطين جوه كيس، فاهمين؟ فبشيل الكيس بس وبطلعه. هنطلعها وبسيبهم بقى للولاد هم يخرجوها لي على بره. هنشيل بقى الحاجات اللي ناحيه البلاعه ديت. طبعا في السلم عندي سلمين حجمين مختلفين، هشيلهم واشيل بقى الحاجات ديت عشان نعرف. طبعا المطره لما بتمطر بتبقى عندي مشكله، لان المنطقه هنا بتتملي ميه ما بتنزلش جوه البلاعه. ايوه فوق التانيه، بس خلي بالك تتكسر. اسندوا ماشي تمام. ده بالراحه، ده مش هتقدر استنى عشان ده كبير قوي. خلي بالك بقى لا تخبط في حاجه. ساعد معايا وش. ساعد. ايوه. الستاره يا جماعه اللي عندي، لو انتوا تفتكروا، اللي عندي اللي هي في مطلع السلم عاليه قوي. مطلع السلم عندي عالي قوي قوي قوي، فكنت بحط الستاره ما غيرهاش. كنت لازم استنى حد يجي بسلم، اطلب ناس يعني يجوا، اجر حد يعني ويعملها لي. فقلت بقى لا، واخرتها ما اصل ده العمر كله. فرحت بقى جايبه سلم كبير زي ما انتم شايفين كده، على اساس ان انا ابقى براحتي يعني، بدل ما كل ساعه والتانيه احتاج حد يساعدني في تركيب الستاره. ياه بصي اتبهدلت قوي. طبعا اعتذر عن المنظر. دي طينه زرع على فكره يا جماعه، دي طينه بتاعت زرع. لما المطره بتمطر بتيجي على الطينه فكده يعني. طبعا عشان البلاعه مسدوده، فدي محتاجه سكينه او اي حاجه بحرفها ونزق لفوق. طب استنى، تلبس كيس. ماشي. نشوف اسطى مبشر النهارده. المره اللي فاتت كان الاسطى مبشر كان بيلمع لي الكراسي هو والاسطى اتقان، اما نشوف المره دي الاسطى مبشر هيعمل ايه.
كده بعد ما خلاص ودعكت الارض يا جماعه وخليتها بقت زي الفل اهي الحمد لله. وكده خلصنا المكان والحمد لله. لما المطر هتمطر الله يسترها معاهم عيالي. مش هعاني تاني ان الميه تقف في الحته ديت. طبعا الميه لما بتقف ما بتتحركش، بتبهدل البلاط يا جماعه، وبتعمل اللون الاخضر اللي بيبقى في البلاط فطريات يعني بمعنى اصح. فالحمد لله خلاص المكان هنا هيبقى ناشف على طول. ولما المطر هتمطر مش هضطر ان انا امسك بقى المساحه وافضل ازق الميه على تحت كده. الحمد لله البلاعه اتسلكت يا جماعه. في بلاعتين يعني الصغيره المدوره والتانيه الكبيره. الحمد لله كده اما المطر هتمطر او حابه امسح الجنينه او ارش بالخرطوم او حاجه، الميه هتدخل في البلاعه مباشره. الله يسترها معاهم عيالي دنيا واخره، راضيه عليهم يعني كل الرضا. الحمد لله يا رب، الحمد لله، فضل ونعمه من عند ربنا. ربنا يسترها معاهم دنيا واخره ويرزقهم ويوقف لهم ولاد الحلال دايما في طريقهم، ويبعد عنهم كل عين ويبعد عنهم كل شر. اللهم امين يا رب. بقى تعالوا احكي لكم عن موضوع القطه. يلا بينا. القطه دي انا كنت لقيتها داخل على شهرين كده، بس اموره، كانت موميا، عباره عن موميا ما كانش فيها شعر. طبعا بصوا حاطه لها اكل ميه وحاطه لها رمله اهي، فرشه لها القفص ده كان عندي كنتش مستخدمه يعني، فنضفته وعقمته وحطيتها فيه. انا بعالجها بديها فيتامينات، بس هي بتاكل عادي وبتلعب وكل شيء. الاول ما كانتش كده، هبقى اوريها لكم بعد شويه وهي بتلعب. اي حد لو في حد يعني بيتفرج على القناه عندي وساكن في بانكوك ومحتاج قطه تبني يقدر ياخدها، هي حلوه قوي. قطه بيت على فكره مش قطه شارع. انا طبعا عندي قطط كتير ما اقدرش ان انا احتفظ بيها يعني، بس هي الواضح ان هي ما عندهاش اي مرض، كل اللي فيها ان هي ضعيفه جدا. بس دلوقتي بدات تاكل، بدات عاديه. هبقى اوريها لكم بعد شويه، بس اخلص تنظيف الجنينه عشان بصوا انا قلبه الدنيا ازاي وارجع لكم مره تانية. يا جماعه اهي زي الفل، محمياها والشعر ابيض زي القشطه، نضيفه، محمياها حلو قوي. طبعا هي ما كانتش كده، كانت عباره عن مومياء، وكانت القطط والكلاب عاملين عليها احتفال في الشارع، ما كانتش عارفه تاكل، فهي كانت خاسه قوي. لان القطط ديت ما بتعرفش تاكل نفسها، يعني ما بتعرفش تدور لنفسها على اكل. ايه يا اختي، ايه يا ماما، عايزه ايه؟ ها عايزه ايه يا حبيبتي، عايزه ايه؟ ما بتعرفش تدور لنفسها على اكل، فطبعا بتبقى جعانه. انا جبت لها فيتامينات اللي هي بنقطها في الميه. مع بصوا شكلها اهي، والله حلوه واموره. طبعا هي كانت اسوأ من كده بكتير، كان شعرها ده مفيش خالص. انا محمياها طبعا وريحتها جميله. عايزه ايه يا اختي؟ طبعا حطاها لان انا مش عايزاها تطلع الشارع تاني، لان انا ما صدقت ان هي يعني بقى عندها وزن شويه وبقى فيها جسم. يعني كانت عباره عن مومياء طبعا بسبب ان هي ما عندهاش مرض ولا اي حاجه، بسبب ان هي مش لاقيه اكل، يعني ما كانتش بتاكل. دلوقتي استعادت قوتها واستعادت وزنها وكل شيء، تلعب. فانا هعرضها للتبني لاي حد عايز قطه. اهي دي قطه بيت، والله اموره شكلها حلو. بس انا للاسف يعني انا عندي يعني كفايه يعني. الولاد كان طبعا بسمله كانت شبطت في كذا قط، وجالنا كذا قط بالاسباب اللي انتوا عارفينها، فطبعا مش هقدر اعتني بيهم كلهم. الولاد في الجامعه وانا يعني بصوا بقى في يعني في مسؤوليتي، انا اللي بحط الاكل، وانا اللي بنضف الليتر بوكس، وانا اللي بعمل كل حاجه. فطبعا مش هقدر ان انا اخد كمان زياده. فاللي عايزها يا جماعه ان شاء الله حتى نتقابل في نص الطريق، او ابعت الولاد نتقابل في نص الطريق. مثلا لو انتوا في بانكوك نتقابل في نص الطريق، يعني ابعت الولاد بيها، او انتوا تيجي تاخدوها، او زي ما يحبوا يعني اي حد. بس ما حدش ياخدها ويرميها، اللي ياخدها يبقى فعلا متاكد وهي مش مريضه خالص، ما فيهاش اي حاجه. انا وديتها للدكتور قال لي ما فيهاش ولا اي مرض، هي كل اللي فيها نقص فيتامينات، لان هي ما كانتش بتاكل. الله اعلم هي موجوده في الشارع من امتى. ونضيفه جدا، بتنظف نفسها وبتاكل طبعا. اهي اللي ياخدها ياخد فيها ثواب والله. اهي بصوا بتلعب. طبعا لو هي مريضه او اي حاجه ما كانتش هتلعب كده. فاللي هياخدها يا جماعه يكسب فيها ثواب.
طبعا انا حطاها يا جماعه في القفص بسبب قطه جديده وعنده قطط قديمه في البيت، فما ينفعش تحطهم مع بعض مره واحده، لازم برضو يخليها لوحدها في مكان مده كده لحد ما يتاكد انها تمام التمام. فده السبب ان انا حطاها في القفص. بلس كمان ان انا خايفه ان هي تطلع على الشارع مره تانية، وانا ما صدقت ان هي اتحسنت ووصلتها للمرحله ديت، فخايفه ان هي تمشي على الشارع ما تعرفش ترجع عندي تاني لانها مش متربيه هنا. وفي نفس الوقت القطط اللي عندي مش متعودين عليها، خايفه يضربوها.